تمام، نبدأ توا بجزئية للطلبة كلهم عندهم منها فوبيا، واللي هي جزئية ال ABG Arterial Blood Gases. تعالوا نشوف مع بعضنا جزئية ال ABG Arterial Blood Gas Analysis. ال Arterial Blood Gas Analysis حيكون نمبر 1 حنجو ناخدوا blood منين؟ من artery. بأما artery يا دكتور والله عندكم زوز أماكن، يا بتاخدها من radial artery يا ناخدها منين؟ من الفيمورال artery، وعلى حسب، في الأغلبية radial، غير في الامرجنسي كيسز ممكن تحكش على radial مين تاخدها من الفيمورال. ناخدوا على البلد جاس وندزوه فور اناليسيس باش نتحصلوا على مجموعة سامبلز أو مجموعة فيجرز. الفيجرز اللي بناخدها من الاي بي جي اناليسيس اللي هي نمبر 1 بي اتش. النورمال بي اتش اوف بلاد اللي هو من 7.35 ل 7.45. ركزوا الارقام هذه مهمة، 7.35 ل 7.45. حيجيني حتى البي او 2 اللي هو البريشر اوف او 2. البريشر اوف او 2 من 80 ل 100 ملي مترز ميركوري. والمليمتر ميركوري هذه باش نقدر نحولها اللي هو الى كيلو باسكال نقسم على 7.5. معناها من كيلو باسكال لمليمتر ميركوري باش تحولها تضرب في 7.5. هذه امبورتنت لان في بعض الكيسات يعطيك اللي هو بالوحده الامريكيه كيلو باسكال الوحده وليس مليمتر ميركوري. البريشر متاع السي او 2 من 35 ل 45. This is normal pressure of CO2 millimeters mercury. لكن البايكربونات ال HCO2 ال HCO3 level من 22 ل 28 ملي مول بير لتر. معناها هذه بالملي مول بير لتر. معناها هذا عباره عن النورمال فاليوز اللي يجوني في خانه وات الاي بي جي. معلش يا دكتور في سؤال، الارتيريال بلاد جاسز هذول تو احنا خدناهم، شو الفائده منهم؟ شو ممكن نستفيد منهم؟ والله اجابه بسيطه جدا. الارتيريال بلاد جاس اللي قلنا مجموعه اللي هي سامبلز اوف بلاد خدناها من ارتري باش نشوفوا الجاسز، والارتري زي ما اتفقنا راديال او فيمورال، وتحصلنا على النورمال فاليوز بتاعهم الايم بتاعهم one of the two. نستخدموهم في معرفة اللي هو does the patient have respiratory failure، ونعرفوهم في معرفة does the patient have any acid base imbalance. does the patient have acid base imbalance؟ معناها two functions حنفتح مواضيع respiratory failure وموضوع acid base imbalance. أول موضوع عندي اللي هو respiratory failure. لو نجو نشوفوا هو عبارة عن failure of the respiratory system to maintain its action. وشنو هو الأكشن of the respiratory system؟ one thing، وظيفتكم لما تتنفسون يدخل الأير وتصير عملية what؟ gas exchange، باش اللي هو يدخل O2 ويطلع CO2. مع الوظيفة الرئيسية المين اكشن في respiratory system is gas exchange. That's why لما نجي نقول لكم اللي هو what is respiratory failure، هي عبارة عن inadequate to maintain metabolic requirements of the body of oxygen with or without increasing CO2. يعني أهم حاجة في الجاس اكسشينج شنو يخش لك O2، لأن السي او 2 ما ندوروش فيه، لأن السي او 2 40 ضعف الديفيوجن كاباسيتي اوف اوكسجين. That's why معتمدة respiratory failure على ال O2. أول ما ال O2 ناقص it's respiratory failure. But we have two types of respiratory failure. Respiratory failure type 1 و respiratory failure type 2. Respiratory failure type 1 لو نجو نشوفه هي عبارة عن failure due to what؟ نتيجة في ventilation، في تنفس، لكن المشكلة وين؟ في عملية الجاس اكسشينج. معناها في ventilation لكن ناقص قصة وات؟ البرفيوجن اللي هو الجاس اكسشينج اللي يخش لي O2. معناها هنا بتكون due to ventilation perfusion mismatch. معناها العلة في تبادل غازات بس، وهذه عادي. قال لك علاش؟
لأن قال لك ما دام العلة في تبادل الغازات فقط لا غير، موضوعي مش بيج ديل. لأن السي او 2 قال لك أنا عندي 40 ضعف الأو 2 كديفيوجن كاباسيتي، السي او 2 قال لك تقدر نطلع عليه. ولهذا في respiratory failure type 1 السي او 2 level ايش حيكون؟ within normal limits. السي او 2 level حيكون within normal limits. يا أخي مرات نتيجة اللي هو السي او 2 within normal limits، لكن الاو 2 قاعد ناقص في الدم لأن الديفيوجن كاباسيتي بتاعها ناقصة. البودي بيحاول يدير كومبنسيتنج ميكانيزم وإذا يتنفس بيحاول يعوض، لكن مش قادر انه يعوض يدخل اكسجين. لكن السي او 2 لأن 40 ضعف الاو 2 كديفيوجن يطلع اوت، وده السي او 2 لأنه بيقدر يطلع اوت ممكن ايش يصير له؟ ينقص. معنى وين ما تلقى او 2 ناقص زايد سي او 2 يا نورمال يا ناقص، you have respiratory failure. I'm a type 1. ردوا بالكم منها هذه. اوكي. معنى respiratory failure type 1 is due to ventilation perfusion mismatch. due to ventilation perfusion mismatch. patient هنا حيكون عنده mild hypoxia لأن في air داخل، والسي او 2 يا normal or low as a result of compensatory hyperventilation. هذا عشان بدلك شنو الموضوع؟ low. اوكي. طيب شنو هو respiratory failure type 2؟ لو نرجعوا respiratory failure type 2 الموضوع ما فيه في التايب 2 respiratory failure. لو نجي نمسح الكلام هذا في التايب 2 respiratory failure في علة وين؟ في علة في عملية التنفس. معناها العلة في الفنتيليشن في حد ذاتها، ما فيش اصلا فنتيليشن باش تصير في ventilation perfusion mismatch. ولهذا ايش حيكون صاير في الريسبيراتوري فيلير تايب 2؟ ان ناقصه عمليه التنفس اصلا. لما ناقص عمليه الفنتيليشن there is hypoventilation او نقص ventilation، ما عادش في O2 بيدخل وما عادش في CO2 بيطلع. معناها O2 حينقص والCO2 ما عادش طالع، شو بيبدا يصير له؟ حيزيد. This is respiratory failure. I'm a type 2. معناها due to hypoventilation. وشو الكومبوننتس اللي نباها باش نتموا عمليه الفنتيليشن؟ Very simple. You need respiratory centers, they are inhibited, or neuromusculoskeletal فيهم defect, or airway and lung parenchyma. That's why in a patient with respiratory failure type 2 حيكون عنده number 1 severe hypoxia, number 2 CO2 ايش حيكون؟ حيكون high hypercapnia respiratory failure type 2. والCO2 لما بيكون high البودي بيحاول يدير له compensatory mechanism وهنفهمها بعد شوي. كيف؟ لما خش في high CO2 هذا حيدير لك respiratory acidosis. مين بيحاول يعوض عملية الاسيدوسس؟ الكدني. حدير لك اللي هو metabolic alkalosis. باش يدير لك metabolic alkalosis كدني لازم تزيد لك البايكربونات. That's why في الكرونيك تايب 2 مرات تلقى البايكربونات high as a result of عملية what؟ compensation للريسبيراتوري acidosis. أي صارت في what؟ metabolic alkalosis. اوكي، ما نردوا بالنا من هذه في الام سي كيو، انه قال لك انه مرات في الكرونيك تايب 2 تلقى نتيجه وجود ريسبيراتوري اسيدوسس ذا كدني بتحاول تدير كومبنساتوري ميتابوليك الكالوسس. نفهمها بعد شوي. باي ايش الاعراض بيكون في كل واحده من ريسبيراتوري فيلير؟ الاعراض فيري سمبل. التايب 1 عندهم هايبوكسيا اونلي، معناها بيكون عندهم كلينيكال بيكتشر ديو تو هايبوكسيا. لكن تايب 2 عندهم كلينيكال بيكتشر ديو تو هايبوكسيا اند هايبركابنيا، زياده السي او 2. الهايبوكسيا حيكون عندك clinical features. Number 1 irritability, confusion and reflex tachycardia, dyspnea and central cyanosis. All of these as a result of what? Hypoxia. So when you're irritable, confused, palpitation, tachycardia, severely dyspneic and cyanotic changes, central and peripheral cyanosis, you have hypoxia. Due to respiratory failure type 2 عندهم risk of hypoxia, and also due to hypoxia انها severe حتصير في reflex vasoconstriction of pulmonary blood vessels. ولما تخش في reflex vasoconstriction of pulmonary blood vessel الموضوع ما فيه ان pulmonary venous pressure حتزيد. هذه حترد باك وين؟ على الهارت، وحدي لك right side heart failure. والرايت سايد هارت فيلير يطلق عليها كلمة
pulmonal. معنى patient may have also carpulmonal. كويس. خاطي موضوع right side heart failure carpulmonal and features of hypoxia في cardinal features أو characteristic features في type 2 وهي أعراض الهايبركابنيا. وموست الهايبركابنيا will lead to peripheral vasodilatation. لما يصير الموضوع هذا في البرين حتصير في increase intracranial pressure هذا كان papilloedema. في peripheral circulation hyperdynamic circulation also will lead to bounding pulse, palmar erythema, and warm what? Warm hands. But CO2 can also lead to CNS deposition of carbon dioxide, and this will lead to development of flapping tremor. تلقى patient لما يمد ايديه قدام تبدي اذا شد سلها ترعش قدام. flapping tremor نقولها astraxis. معناها خلينا نضيفها ان the patient may develop also شنو معاها astraxis اي flapping tremor. هذه تصير في respiratory ama type 2. معنى هادو بيكونوا المين فيتشرز اوف respiratory failure type 2. نفس التايب 1 غير معاهم نتيجه severe hypoxia carpulmonal ومعاهم features of increased intracranial pressure, features of peripheral hyperdynamic circulation, and also astraxis. What are the causes of type 1 and type 2? من ناحيه الكوز كل respiratory disease will lead to either type 1 or type 2. But type 2 as we said it's due to hypoventilation. معناها حتكون يا اما respiratory center depression such as narcotics, strong analgesia, CVA, or أي lesion will lead to brainstem lesion. Or maybe it's neuromuscular skeletal diseases. Neuromuscular skeletal disease such as Guillain-Barré syndrome, myasthenia gravis, or muscle fatigue. Muscle fatigue زي ما تصير في life-threatening asthma. Or any skeletal deformity مهما كانت kyphosis, scoliosis, lordosis, أي deformity في chest will lead to respiratory failure type 2. تمام. سبب ما قلنا ان respiratory central inhibition will lead to respiratory failure type 2 عندكم حتى neuromuscular skeletal diseases such as what? Guillain-Barré syndrome, myasthenia gravis, neuromuscular junction disease, muscle fatigue. لكن وين muscle fatigue؟ نتيجة زي ما صايره في جماعه اللي هم اللايف ثريتنينج ازما. معناها كل انواع الازما خلوا في بالكم تايب 1 الا لايف ثريتنينج ايش بتكون؟ تايب 2. لكن مرات الموضوع يكون حتى اي سكيلتال ديفورميتي كايفوسيس, سكوليوسيس, لوردوسيس, كايفوسكوليوسيس اي ديفورميتي يعني لما تدير لك نقص تشست اكسبانشن حتدخل في سبيرت فيلير اما تايب 2. ما ننسوش anything will lead to airway obstruction such as chronic bronchitis. Oh, chronic bronchitis, this is type of COPD. But emphysema will lead to type 1 respiratory failure. Late bronchiectasis, معناها any type of bronchiectasis type 1. لكن late bronchiectasis على خاطر الميوكس plug داخل البرونكوس this will lead to airway obstruction وحناخدها المحاضرة الجاية بإذن الله. عندكم حتى pneumothorax. pneumothorax لكن مش أي pneumothorax. tension pneumothorax ردوا بالكم منها. وحتى عندنا